السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. نتوما تشوفوا هذا الفيديو، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جات عندي صديقتي توسمان باش دينا. سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا، عاوتاني الزاز، عاوتاني عند روزانا شي حاجة ما نقولش لكم، سلعه واعره. يلا خليكم معنا، غادي نشاركوا معكم كاع العبايات اللي كاينين هنا وتشوفوهم. صراحة شي حاجة زوينة بزاف وهماويه البنات. المهم دابا راه عندي تقريبا شي شحال كنا جبنا من pièces، تقريبا شي 20 pièce. كانوا فيهم شي وحدين، اغلبيتهم صراحة تباعوا، حيتاش قبل ما تنجيب السلعة تنلونسيها بعدا في الفيسبوك وداكشي، وتنلونسيها بعدا للكلياناتي. فلي مشى راه مشى، واللي بقى غادي نصور لكم دابا الثمان. المهم باش ما ننساش، ان شاء الله غادي نحط لكم القناة ديال صديقتي. المهم راه تكتبوها تسمع طلع لكم، راه ندير لكم صندوق poste واول تعليق باش تدخلوا عندها. حتى هي راه قناتها غزاله، راه ديما تتبان معايا. خلاص راه ولينا انا وياها بحال داك الحلاقة. انا بحال الحلاقه. دابا علاش نعيط لها هي باش دير لي معايا shooting. تبارك الله هي لطايتها لباسه، يعني شنو نقولوا داك ايمان، تبارك الله ما شاء الله. باش نقوت عليها عندك مشي طرابي شي حاجه. راه دابا مشكلة هي راه عندها la taille حسن من ديالي، غير هي ما باغاش تبين البركة ديال الله وصافي. لا لا، عندكم انا طويلة بزاف، فكاينين شي موديلات ما يجوش قدي، وكاينين شي موديلات غيجيو ضعف مني. انا تلبس double XL، شي موديلات تلبس فيهم ال XL، هي تتلبس لي ال M وال L وال XL. المهم تنقسم انا وياها، غير باقي ما كانش شي وقت باش انا نعاود نصور لكم. راه déjà صورت لكم فيديو تما كصاحبتي، شحال ما صورت. غير دابا الوقت ما كاينش وصافي. المهم حاليا غنوريكم بعدا هذه، صراحة جاتها واعرة، وما تديوش على الروينه اللي عندنا في المحل والاضاءة راه ناقصه، ولكن راه ال qualité فاش غتشوفها في الواقع راه احسن من التصاور. المهم دابا ندور لكم كاميرا. هانتوما كما تشوفوا البنات، هذه تجي الصراحة واعره. هذه راها اكبر من هاد la taille. هاد la taille شحال؟ 3 XL. شوف هذه واخا 3 XL ما وافياش، فهمتوا؟ يعني غادي تلبسها غير مولات double XL. هانتوما كما تشوفوا تجي صراحة واعره، الثوب ديالها فن. هذا راه الكريب نازله البنات، شوفوا فيها هنايا وفيها هاد الحجر Swarovski، راه ماشي داك النوع اللي دغيا تتحط على يدك تتمشي، راه النوع اللي مزيانه. وفيها هنا عاوتاني هنا جايين فيها حتى الحجيرات بحال جاية الشو غادية مزيره، ومن بعد منها هنا وساعات. شتي هذه راه عندي فيها ثلاثة الحبات. كاين هاد الكحل دوري ايمان، كاين فيها هاد الكحل، شوف كتجي فنه صراحه، جاتها ما شاء الله واعره. ونسينا ما عطيناش الشال بعدا ديالها باش يشوفوا البنات. المهم دابا غنجيب لكم الشال، وفيه هاد الحزام تا هو فيه هاد ال rappel ديال هاد اللعيبات اللي في العباية. كاين اللي تيبغيو يلبسوهم بالحزام، كاين اللي ما تيبغاش. المهم البنات هذا هو الشال ديالو، حتى هو راه فيه هكا هاد rappel ديال هاد ال design اللي كاين في العباية هو اللي كاين في الشال. المهم دابا حيت ايمان دارت هاد المشطله العجيبة الغريبة الفوق، ما يمكنش تحيدها، وجات اصلا زوينه، خليها بحال باش نلبسوا الموديلات الاخرين. المهم راكم عارفين ماشي كلشي تيدير الزيف، تديوش على هاد الروينه اللي كاينه في المحل. راه جاتني ايمان على غفلتين، اتصلت عليا انا جاية في الطريق، باقي ما جففت باقي ما قاديت. المهم قلت بعدا نصور لكم قبل ما يجيو clients، فهمتوا؟ ما كيديرش شنو يدير لها بحال هكا راه مزيان. شفت هكا جاتك واعرة والله الا جات فنه. شفتي كيفاش تجي؟ ضروري. زيدي لهنا هكا هاك. صراحة فنه. عرفت هذا الموديل والله الا البنات ملي جبتو ما كانش عجبني بزاف، ما بانش ليا صراحه، ولكن ملي لبساتو عاد بان. واخا خداو منه، ولكني انا une fois اول مرة فاش شفتو ما عجبنيش، ولكن دابا ملي لبستي عاد بان ليا، حيت انا صراحة هذا الموديل ما جاش قدي. هذاك الشيء باش راك عارف الحاجة ما لبستيهاش راه ما تبانش لك. وهذا البنات اللون الثاني في هذه العباية، شوفوا كتيجي واعر. هنا البنات في الفيديو راه باينة احمر، ولكن هي راه بوردو، راه grenat. راكم عارفين مع التصوير اللون يا اما تيغمق يا اما تيفتح. المهم الاساس انها شي حاجة top، شي حاجة واعرة، الثوب ديالها طايح نتوما كما تتشوفوا. شوفوا غير هنا راه يبان لكم، وان شاء الله اكيد فاش غادي اللي كتبت ليها هاد البياسه فاش غادي تشدها راه غادي تعرفني علاش نهضر. وتيجي مع الحزام، اللي بغات تلبسها بالحزام حتى الحزام راه فيه داك design نفسه اللي في العباية، اللي بغات ديرها بالحزام تديرها، اللي ما بغاش بلا حزام بلاش. هذه البنات راه يمكن لكم تلبسوها يوميا حيتاش ما شارجش بزاف، كما يمكن لكم تلبسوها في المناسبات ولا عندكم شي عراضه خفيفة، تجي صراحة فنه. هانتوما شفتوا الشال ديالها، الشيلان كلهم تيجيو كحل وفيهم هذا ال design هكا rappel العباية. شوف كيفاش تجي فنه فنه صراحة. شوف داك الحجرات كتيلمعوا مع الاضاءة، تيلمعوا مزيان. دابا بقى تبعك، تبقى تلقاني تكرفحت. صراحة واعرة ما شوف فن. هاك دوري عندي، دوري دوري قبل ما تدخلي، دوري عندي هاك. صافي يلاه دابا سير، تيبان فنه صراحه. وهذه البنات اخر حبه في اللون الموف، هذه تجي حتى فنه. طيب بحال. بحال نفس ال design غير هذا اللون. ال design. هي الالوان اللي مختلفين. فيها غير ثلاثة البياسات، في هذا اللون الموف وكاين الكحل وكاين البوردو. هاك تجي واعرة. هما يا تقريبا كلهم نفس ال taille، taille 3 XL، ولكني راه ما وفياش، يعني ضروري اللي بغاتها غتعطيني العبار ديال من تحت الباط لتحت الباط، يعني من لهنا تعبر لي البنات، من لهنا حتى لهنا. الصدر ديالك. الصدر كامل والطول خلاص، راه اصلا تيجيو طوال. هانتوما تشوفوا جات واعرة صراحة فنه. الاضاءة البنات راه ما مساعداش، ولكن راه واعرة. فن صراحة تجي. إيه، سير صراحة واعرة. صافي هذا الموديل هذا هو اللي بقاو فيه، نوريكم موديل اخر. وهذه البنات اخر حبه من هاد العبايات ديال المبره اللي لقاو اقبال كثير ديال الناس، حماقوا عليهم. انتم كما تشوفوا راه ماشي ديك المبره غليظة عاوتاني، راه هذه راه تلبسها شهر 6. لا خفيفه. راه خفيفة وهابطه. وشوف هذا راه الحجر شواروفسكي. فراسك دابا المبره واخا في البرد راه في الصيف راه تتبرد، راه ماشي بداك النوعية اللي سخونة. شوف كتجي فنه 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 رائعة. الجنب ديالها حتى هو. نفس ال design فيه. شتو كدير تحمق صراحة. هذه اخر حبه اللي بقات بالحزام. اللي بغات تلبسها بالحزام هي هذيك، اللي بغات تلبسها بالحزام تلبسها بالحزام. هادو البنات كانوا عجبهم البنات بزاف. راه ما كانش عندي غير ال design، كانوا فيهم بزاف. راه كنت لحت لكم خلاص فيديو فاش جبت السلعة ديال مصر، بقات هذه اخر حبه خلاص. راكم عارفه راه جبت سلعه جديدة كل مرة، ان شاء الله غادي يكون جديد ان شاء الله. الى ربي يسر راه باقي غادي نعاودو نجيبو سلعه اخرى ان شاء الله يا ربي. طلبوا الله التيسير. هذه راه ال design ديال فاندي، شتيها هنايا تتكون بحال F، تجي فنه صراحة واعرة. شفتوا واعرة، تلبسي شي حاجة ما دايراش، يعني ماشي ما تلقايش دايرة. لا زوينة، عرفتي كتحسي بها خفيفة. هابطة. هابطة. التبديله هابط، شتيها فنه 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 صراحة واعرة. لا ديك المبره الهابطه البنات فنه. وراها عرفتوا شنو راه دابا طلبوهم لي عاوتاني البنات هادو ديال المبره، غير ما عرفتش واش نعاود نجيبهم ولا لا. هما راه كاينين نفس هاد الموديل وتيكون الثوب ديال العبايات نفس، تيكون نفس الموديل تيكون ديال العبايات. غنجيب لكم ان شاء الله شي حبات ديال المبره وغادي نجيب لكم نفس ال design، غيكون ثوب عباية عادي. وهنايا البنات راه بالطرطاقيات. شوفوا باش تعرفوا الخدمة كيفاش متقونه. شفتوا الطرطاقيات ها وحده حدا وحده حدا وحده لاصقين، ماشي بحال دوك اللي تلقاي وحده هنا وحده لهي، يعني داكشي صراحة عندهم top ديال ال top. لا صراحة زوين. ايوا المهم البنات هذه راه تجي standard، راه تجي يعني يقولوا تقريبا اللي تتلبس L حتى ل 3 XL تلبسها، مولا 3 XL تلبسها. شوف تجي فنه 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 رائعة. يلا دابا ندوز لكم موديل اخر. ودابا البنات ندوز لهذا الموديل الاخر حتى هو تيجي رائع فن. هذا تيجي فن يا البنات. هذا راه عندي فيه غير ثلاثة الحبات. هذا اللون راه بوردو البنات، غير هنا بين الاحمر. المهم شوفوا هنايا الحجيرات تيعطيو بالالوان، مع التصوير صراحة ما باينش، ولكن هو راه تيعطي بالالوان. هو راه شي حاجة فن، شي حاجة همويه البنات. تيجي واعر صراحة. يد واحد دوريها هكا عاوتاني، دوريها هكا اليد الاخرى للجهة هكا باش يبان لهم style ديالها كيفاش داير. هانتوما شفتوا كيفاش جاي، جاي رائع صراحة، شي حاجة هماوي، شي حاجة فنه. شوفوا الظهر ديالها كيفاش جاي رائعة صراحة. اتمنىكم انكم تشوفوها في الواقع. تجي فنه. شوف هاد اللعيبة دايرة الاكسسوارات بلا ما ديري حتى حاجة، دايرة حتى من اللور. شتيها لا شي حاجة واعرة. شوفي هنا الحجر ما تيبانش بلي تيعطيو الالوان، ما هو تيعطي الالوان. زوين بهاد ال col هذا اللعيبة هكا باش تبان لك اللعيبة الفوق. واش اللي ما تديرش الزيف تديرها، وحتى قالت تدير الزيف راه ملي تيكونوا مجموعين العيالات مع بعضياتهم راه تيحيدوا الزيف ديالها. شوف الشعر، غير شوفوا الشعر هذا راه عاد قصتو انا بالماء هنايا، كنت حطيته على الطبلة وكان فيها الماء. شوف الحجر ديالك كيفاش داير البنات فن، كيجي صراحة واعر مزيان. ثاني ما تدير الشعر تحطو هكاك فوق كتافها تيجي صراحة فن. ال qualité ديالو راه واعرة يا البنات. راه الكريب المزيان، راكم عارف الحمد لله كلياناتي الوفيات راه عارفيني الحمد لله، تنجيب السلعة اللي ما تحشمنيش مع ال client، والحاجة اللي توصل لها تقول لك الله يرحمك الوالدين، الحمد لله. يعني راه باقي ان شاء الله شي فيديو ندير لكم les voice ديال كلياناتي فاش يوصلوا السلعة كلشي الحمد لله، تتقول لك سلعه واعره. ها شفتوا جات هكا جاي واعره. المهم ديروا في اي حاجة الا ما بغيتو هذا دابا ال col ديروا هذا يبان وكنتو كديروا يعني الزيف الزيف راه بحال عطا هكا. الله ديروا الشدات. هكاك وتحطوه، كاين اللي تيدير بحال هكا نيت. كله وكيف كيبغي باش يشدوا هذه. هذه الصراحة البنات واعره. تديوش البنات على الروينه، راه اليوم حلت كيف قلت لكم مزروبه الصراحة واعر. البنات انا راه قصيرة شوية، ماشي شوية قصيرة. لا لا، جاتك فن اللبسه. كتكون اصلا هادو واخا كاع طويله، انا كاع طويلة تيجوني كبار، حيت اصلا تيديرهم طوالين. عبايات كيتلبسوا طوال. هما اصلا تيتعمدوا باش انهم يديروا عباية طويله، حيت هما يا تيلبسوهم المناسبات، فهمت؟ راكم عارفين حاجة ديال المناسبات ضروري خصها تكون طويله. ودابا ندوز لكم اللون اخر، وانتم البنات هذا هو اللون الثاني. الصراحة البنات راه والله الا الواقع راه ماشي هو التصوير، عرفتي؟ راه في الواقع راه في هذا الحجر تيشعل، هنا في الصورة ما تيبانش، شتي؟ هما هي راه عرفتي داك الحجر اللي تيبقى يلمع، وانت شتي سبحان الله عاد رديت البال. والله الا في الواقع افضل كثير من التصاور. هذا اللون واعر. فن، عطيك كراميل. خطير. انا بدا حمقني يعني بلا عقل. شتي كتجي واعرة صراحه، واو. هذه راه تلبسيها في شي حضور كلشي بدا يشوف فيك. حيتاش هذا الموديل اصلا ما شي حاجة كاينش هنا. راقية. ما كاينش هنا، والسلعه صراحة متميزه. انا تنحاول نجيب لكم البياسات اللي يكونوا متميزين يعني ويبقاو عندكم سنين، يعني واخا يجلسوا عندكم سنين. هاد الموديل اصلا ما تيديموداوش وما كاينينش، فهمتوا؟ يعني راه كاين عندنا شي بياسات والله الا ملي كنت في السعودية وتلبسهم لدابا، الا كانت عندي شي مناسبة والله الا كلشي تيبقى يحماق عليهم. ما بينش بحال المغرب تكون واحد الموديل شاريه بالثمن من بعد منها تيديمودا تيخرج موديلات اخرين، هادو لا. شوف انا صراحة الثوب ديالها، شوف الثوب ديالها بدا كي تيمشي. ومطلوق، عرفتي مطلوق بزاف. شفتو؟ شوف هنا الاضاءة شويه. كاين هاد اللعيبة هادي هنا البنات واعرة. هذه ما تحتاجيش انك ديري كاع الاكسسوارات ولا، حيتاش اصلا هي راه عامره. لا صراحة واعرة كفنه، شفتوا البنات كي دايرة واعره. الكاميرا ما عطيهاش حقها. والو. الواقع راه شي حاجة. للاسف الواقع احسن كثير من التصويره. المهم اللي كاينه قريبه لي هنايا في عين عوده ولا في تماره ولا في الرباط ولا في سلا، اجي مرحبا بكم المحل، تشوفوا السلعة على عينكم وتبان لكم فرق على التصوير. المهم كيف قلت لكم راه تنديروا الارسال لجميع المدن، الدفع عن السلعة يعني توصلك ال commande ديالك عاد تخلصيها.